هنا سؤال إحصاء لطيف بيقول as part of research project you are trying to ascertain whether the use of dummies in infants is linked to sudden infant death syndrome. عاوزين نشوف الدامز اللي هي يعني معناها هنا الرئيسي غالبا التتينة بتاع البيبيهات الصغيرين، لكن هي ليها معاني أخرى. العرايس القطن دي اللي محشية قطن ممكن يتلعب بيها وتبقى، ولكن هنا في الأغلب يقصد التتينة. الكونسبت العام احنا عاوزين نشوف شيء معين في الانفانتس دول، هل ده لينكد للسادن ديث سيندروم ولا لا؟ What is the most appropriate form of study design؟ الحقيقة هنا أبسط ديزاين اللي هو يوضح على طول الموضوع ده اللي هي حاجة اسمها الكيس كنترول ستاديز، اللي هي بشوف الكيسز اللي هي بتاخد التتينة، واشوف المعدلات في الناس الاطفال اللي جالها sudden infant death syndrome كام في المية كانوا exposed للتتينة او الدامز وكام ما كانوش exposed، واروح على كنترول جروب اشوف كام في المية من اللي exposed جالهم الكونديشن وكام في المية من ان exposed كنترول جروب تانية خالص ايه ما جالهمش ايه السادن انفانت ديث سندروم، وقارن لو لقيت الاكسبوزد في الحالتين في الكيسز اللي عندي اللي هم اللي انا شفتهم ان الاكسبوز دول كان معظم اللي جالهم سادن انفانت ديث سندروم كانوا اكسبوزد للتتينة البيبيات دي، ومعظم الكنترول اللي اكسبوزد الكنترول جروب اللي انا عاملها للاستادي كانوا برضو اللي دول بيبقوا اندسكلوزد كانوا exposed يبقى هي فاكتور رئيسي له علاقة بهذا المرض. فالحقيقة أبسط نوع من الاستادي إن أنا أعمل كيس كنترول استادي بقارن ما بين الناس اللي عندها الأطفال عندهم sudden infant death syndrome وكنترول جروب أخدهم ودول undisclosed وإيه أقارن بين العينة اللي عندي وعينة خارجية وأشوف الإكسبوزد والنون إكسبوزد ومعدلات السادن infant death syndrome فيهم. فالكيس كنترول ستادي الحقيقه تقدر تقارن لي على طول وتقدر تحدد لي ايه يعني هل الاستخدام الدامز في الانفانتس از لينكد للسادن انفانت ديث سندروم ولا لا. الحقيقه هنا السؤال اللي بعد كده the correct statement for vasa previa، يعني هو بيتكلم على الفازا بريفيا اللي هي blood vessels من الفيتس بتبقى بتعمل بليدنج جامد قوي زي ما هنشوفها دلوقتي في اثناء الولاده. it is common safe anomaly of placental circulation، ده غلط طبعا، هو عاوز الاجابه الصح دي ما هياش لا سيف ولا غيره. it occurs with the circumvallate placenta، ده برضو ايه ملهاش علاقه. bleeding is from the fetal circulation absolutely correct، هي شكلها بيبقى كده الفازا بريفيا ادي البلاد فيسلز اهي فيها الفيتال ايه سيركوليشن، ولو تمت الولاده متخيلوش دي بقى تعمل بليدنج شكله ايه ويبقى فيتال بلاد الحقيقه ان اوريجين. فالبليدنج از فروم فيتال سيركوليشن هو ده الصفه اللي انا اقدر اوصف بيها ايه الفازا بريفيا اللي بتبقى بالشكل ده، ومع الليبر الفيتال بلاد ايه ممكن يفقد وديساسترس، يعني لو حصل بليدنج فيها المورتاليتي بتاعتها بتبقى عاليه قوي في الاطفال. هنا بيقول الفيتال mortality with vaginal delivery is lower than of cesarean section، طبعا الكلام ده غلط 100%، ده الفاجينال ديليفري دي هتقطع الفيسلز دي هتبقى مشكله. complications are mainly maternal rather than fetal، ده برضو الكلام ده غلط، ده الفيتس نفسه بيحصل منه البليدنج ويحصل فيتال mortality rate تبقى عاليه جدا فيهم، وشكلها كده الفازا بريفيا. والإجابة على هذا السؤال كانت اللي هو الكوريكت ستيتمنت ان بليدنج بيبقى من الفيتال سيركيليشن نفسها زي ما شفنا ايه في الصورة. breast self examination involves يعني all of the following except advised to be done once per month to all women above 20 years of age. الحقيقة دي correct فوق سن ال20 advised ايه مش هيخسر، يعني خاصة النهارده مع استخدام الكريمات والحاجات اللي فيها استروجينز وغيرها ده من الايه من الحاجات والكونتراسيبتيف بيلز اللي هي بعضها علاقة بالكانسر بريست،
مهم ان احنا ايه يعني اي حد واحده فوق سن ال20 تعمل بريست سيلف اكزامينيشن مش هيخسر، ممكن يديتكت ات ايرلي. البيست تايم از بوست منسترال، ها ال مظبوط، ده البيست تايم بوست منسترال. هو بنتكلم على البريست انفولز اول اوف ذا، يعني كل ده صح ما عدا واحده. The aim is detection of smallest lesions. absolutely correct. انا عاوز اديتكت وهي early قبل ما تجيلي بميتاستاسيس مثلا. It is to be carried out in more than one position to demonstrate lesions embedded within the fat. نعم المفروض ايه ان انا ها ان انا يعني اعملها في كذا، تتعمل الست تعملها في كذا كوادرانت عشان ايه ما تسيبش، يعني لازم تتقسم البريست ويتعمل كل الكوادرانتس عشان ما تهملش جزء وتركز على جزء ايه تاني. Mammography is performed only if there is positive finding on breast self examination. الكلام ده غلط. احنا في حالات كثيرة جدا بنحتاج الماموجرافي من غير ما العينة تيجي بتقول ان عندها positive breast self examination. يعني ياما كيسز بايه بنعمل لهم ماموجرافي لاسباب كثيرة، ها من غير ما هي تكون ايه جايه ببوزيتيف ريزلت في البريست سيلف اكزامينيشن. وهنا الماموجرافي، ودي حاله ايه كانسر بيبان في ال2 دي وال3 دي ماموجرافي دلوقتي بيبينوا ايه بصوره يمكن ايه اوضح، ادي الكانسر والشرينكينج التيشوز حواليه ناحيته كده. فده الماموجرافي بيتعمل وبيتعمل سواء هي جت بتشتكي من ماس او في سن اكبر، ساعات بيتعمل ايه روتين لكل فتره على اساس ان هو ايه نضمن، بالذات في الحالات اللي يكون فيها هاي ريسك مثلا، سواء هي كانت بتعمل بريست سيلف اكزامينيشن او لا. فحته ان الماموجرافي از performed only if there is positive finding، ده الكلام ده ايه مش مظبوط، بنعمله في حالات كتيره جدا طبعا اخرى يعني. Which statement is true about urticaria angioedema? It is rare allergic disorder in children. دي أكيد غلط، دي مفيش يعني أشهر منها. Not caused by local contact with allergen. طبعا الإجابة دي إيه غلط. It is typically caused by local contact with allergen. الارتكاريا والأنجيوديما. Food allergy is common. correct طبعا، كتير منهم يقول لك أنا عندي حساسية من السوداني، من الشوكولاتة، من حاجة معينة، من الشيل فيش بالذات مشهورة، ام الخلول والكابوريا كل دي بيبقى بعض الناس عندها حساسيه منها. ففود الرجي از كومن، دي absolutely correct في الارتكاري انجيديما. إديما occurs independent، يعني المفروض دي تبقى في فصل هنا ما بين الاثنين، وانا بقول انا مش عامل الاسئله انا بعلق عليها. فالمفروض occurs in وتبقى في جاب كده صغيره space dependent parts of the body، بتحصل في الان the dependent part of the body يعني gravitational edema. لا الإجابة غلط هنا، دي بتبقى في الفيس وفي التنج وفي الليبس وفي تيشوز كتيرة جدا بتتجمع فيها الإديمة بتاع الارتكاريا رياكشن، وملهاش علاقة بالجرافيتيشنال أو في الديبندنت بارت اوف ذا بوديز اللي هي بتاعت الايه الهارت فيلير تيبيكالي رايت سايدد فيلير يعني. topical corticosteroids are the mainstay of therapy. طبعا دي كمان ايه غلط، يعني دي غلط ودي غلط. العلاج عمره ما كان topical corticosteroids، دي حاجه محتاجه ايه حاجه تبقى more systemic، فمش topical ابدا. فإديما occurs الفود allergy is common، هي دي الاجابه السليمه، هو عاوز الترو ستيتمنت. ففعلا فود allergy is common جدا في حالات الايه الارتكاريا والانجيوديما. دايما ايه ينصحوا انهم نعمل لهم اختبارات وتستنج، نشوف انهي فود بيعمل لهم الرجي ونعمل له اكسكلوجن، ولازم فدي مهم قوي ايه ما تاكلش كذا ونجرب، ما تاكلش كذا ونجرب. ممكن يكون عنده حساسيه من السوداني، من البريد القمح، من المكسرات، من الفراوله الخ او شوكولاته. ارتكاريا وانجيوديما دي حاله هي واضحه جدا هنا، وادي الويلز بتاعتها اهي بتنطق هنا اهوت ايه على الدراع او في البودي مع الاتشنج الجامد والحساسيه اللي ريليتد لكثير من الفود زي ما شفنا. كل دي من الحاجات المشهوره جدا في الارتكاريا والايه الانجيوديما. هنا هوت عندي بعد كده واحد عنده 37 years old presented to the urology outpatient clinic having been referred from the fertility services.
يعني بتوع اليورولوجي جات لهم الحاله من الفيرتيليتي سيرفيسز، لانه ايه بيشتكي من multiple failed attempts to conceive a child with his partner. حاول كذا مره يجيب اطفال ما عرفش. اوف نوت ومعذره، انا هذا الكلام كان كله بالكابيتال، فهتغير للسمول، يعني فدي المفروض تبقى capital. of note he experiences a dragging sensation within his right testicle which often causes him discomfort. يعني حاسس بدراجنج sensation في الرايت تستيكل ومديله احساس discomfort مع infertility. On examination of the scrotum, the testicle and epididymis appeared normal. التستيكل كانت normal. However, the cord structures were boggy and felt like a bag of worms. Once قلنا bag of worms في حالة زي كده في الكورد دي تيبيكال بتاعت ايه فاريكوسيل، اللي هو بتبقى الفينز ايه عامله زي التعابين كده ولفه، هتبص تلاقيها ايه الفاريكوسيل دي بيعلي الحراره حوالين التستيكل، وممكن يكون احد اسباب او contributing factor للانفيرتيليتي عنده. This didn't this did not transilluminate nor is it tender. There is an associated cough impulse. كان في cough impulse، يعني ما كانش بيترانس اليومينيت لانها مش سيست، فهي ما هياش ابيديديمال سيست. الاجابه مش ابيديديمال سيست لانها مش ترانس اليومينيبل. وما كانتش تندر عشان افرقها عن ايه الحاجات الانفلاماتري كونديشن. ده مجرد فينز عامله ايه الفاريكوسيل زي ما ايه كلنا عارفين شكله وهنشوفه دلوقتي. فدي ما هي سيست وما كانتش حاجه انفلاماتري في التستيكل. وذير از associated cough impulse كمان معاها، وده منطقي لانها connected بالابدومينال. ممكن يحصل ايه مع الكف ايه يبقى في feeling of impulse. From the following list select the next most appropriate diagnosis associated with these findings. ايه الدايجنوزس هنا؟ زي ما قلنا once bag of worms وinfertility مع بعض، اتفقنا على احتماليه الايه الفاريكوسيل دي اللي قلنا بتغير درجه الحراره temperature حوالين السبيرمز وممكن تكونتريبيوت لانفيرتيليتي. ما هياش ترانس اليومينابل، ما هيش غير السيست، وفي نفس الوقت ايه ما بيبقاش في تندرنس في المنطقه، وفي فيلينج اوف امبلس اوف كاف ممكن يبقى ايه موجود معاها. ولكن هذه الكونديشن الباج اوف وورمز هي اللي ايه لخصتها وبتجيبها بسرعه البرق. وانس في باج اوف وورمز في الفينز اهوت والاحساس بوجي فيلينج ده تيبيكال بتاع الفاريكوسيل. وتشخيص الحاله هنا في الاغلب ايه حاله فاريكوسيل. عندي هنا اهوت واحده عندها 55 سنه with a narcotic gangrenous ulcer على التيب بتاع left second finger. She is non-smoker and gives a past history of cold peripheries. البريفريز بتاعتها بتبقى cold جدا في الساعة بدرجة مخيفة. وصلت الأمر إن جاية في نيكروتيك gangrenous ulcer حاصلة على التيب بتاع واحد من الفينجرز. جاستروسوفجيال ريفلكس اند بور ويند هيلينج برضه ده كان في الهيستوري بتاعها، كان عندها جاستروسوفجيال ريفلكس وبور ويند هيلينج. الحقيقه الكومباينيشن ده يمشي مع احتماليات سكليروديرما اللي هي بتاثر على الاسوفجيال موتيليتي وبتعمل ريفلكس وبتعمل افكشن في السكين، تعمل بور ويند هيلينج ده فيري ايرلي. وفي نفس الوقت معاها رينودز فينومينا في نسبة عالية جدا من حالاتها في الأول قبل ما تمانيفست يعني سيريس يعني. On examination she has a good volume radial and ulnar pulse and long spindly fingers. يعني البلسز بتاعتها كان سليمة، وده عاوز يقول إن دي ما هياش اثيروسكليروز اوبليترانز، ما فيش اوبستراكشن في الفيسلز هو اللي عامل لي دي حاجة على مستوى لحظي في الكابيلاريز بتحصل مومنتري في الارتريولز اللي هي بيجي لها الكولد بيريفريز دهيت، ووصلت مره انها عملت نيكروزس جانجرينس ألسر على التيب بتاع الليفت سكند فينجر. السي ار بي اللي هو سي رياكتيف بروتين كان 5 مللي جرام يعني within normal لحد 10. الاي سي جي وشيست اكس راي كانوا نورمال. وات از ذا موست لايكلي كوز؟ طبعا دي مش حاله سيرفايكال ريب، ملهاش دخل بالكولد انتوليرانس، ومش فاسكولايتس. كنا لقينا باتشز في السكين كبيره
الثرومبس كنا لقينا الراديال والالنر بالس ايه او واحد منهم ايه ضعيف. وامبوليزم نفس الوضع، كنا نلاقي البالس ويك. رينولدز فينومينا اللي هي اكستسيف رياكتيفيتي من الفيسلز للكولد ويذر، بتوصل لسبازم جامد جدا في لحظات التعرض للسقعه، وبعد كده تفك ويبقى فيه ريدنس جامد. ودي احد صورها مع التعرض للسقعه، الصوابع بقت بيضه بالمنظر ده، قد تصل لجنجرين. وهو ده اللي يفسر لي في هذه الحاله، حاله رينولدز فينومينا وصلت من الفازو كونستريكشن اللي عملت ايه نيكروزس وجانجرينس ألسر في طرف الصباع، وفي نفس الوقت ان عندها جاستروسوفيجيال ريفلكس. بور ووند هيلينج يسجست بالنسبه لي انا ان احتماليه سكليروديرما تكون في الموضوع، وكثير من حالات سكليروديرما بتبريزنت في الاول برينولدز فينومينا فيري كومون معاهم. والسكين بور ووند هيلينج معناها في حاجه مأثره عليه. والجاستروفيجيال ريفلكس one of the features of scleroderma. مش لازم كل الفيتشرز تبقى موجوده، ولكن على الاقل انا عندي هنا رينولدز سيندروم one of the cardinal features من السكليروديرما، او لو هي كانت حتى لوحدها فهي ما فيش حاجه اخرى تفسر لي النيكروزس والجنجرين على التيب اوف ذا فينجر اكتر من حدوث ايه الرينولدز فينومينا بالمنظر اللي احنا ايه شايفينه ايه دهوت عندنا كده. ونشوف السؤال اللي بعدها بإذن الله.